Coucou بنات اهلا بكم جديد في القناه ديالي Charme Oriental 1. Voilà encore vidéo mais cette fois spéciale pour les achats. البنات اللي كنتو كتذكروا لي زاشا اللي درت مؤخرا ودرت فيديو جوست على لي زاكسيسوار بيجو. الوغ اليوم غادي نكمل لي زاشا ديالي وغادي يكون هذا الفيديو هذا على لي ماكياج et après فيديو اخر على لي فيتمون qui sont pas chers du tout. ندوزو tout de suite le maquillage اللي لقيت اللي شريت واللي c'était vraiment pas cher du tout. alors اول حاجه un blush fleuton rose. وصراحه فيه بليزيور كولور هانتوما غادي تشوفوا من هو من اون مارك هيلينا روبنشتاين. هاد لا مارك هادي مارك voilà marque espagnole وعندهم des choses vraiment bien. et انا juste خديت le blush qui est pas cher 30 dirhams. voilà نوريكم juste شنو كاين داخل. فوالا بلوش من هاد النوع هذا احنا ديجا بعدا ما متعودينش بزاف على لي باكاجين زوينين. انا جو تروف هاد الباكاجين ديالو زوين اون بليس سي براتيك. فوالا كوم سا فريمون تري جولي لي كولور. الوغ كاين هنايا تقريبا 4 كولور وبطبيعه الحال ملي كنميلونجيو بالبانسو ديالنا ديال لي بلوش وكيعطينا جولي كولور سورتو لو كوتي غلوي بور لي جو ديالنا ديالي. فوالا ومن بعد خديت دي بتيت باليت. فوالا دي بتيت باليت من هذا النوع هادو فريمون دي سون با شير. اللي عجبني فيهم هما لي كولور باستيل سورتو دابا لو فرانتون. الوغ تنقلبوا على اللوينات اللي كيذكرونا بلا ناتور اي تو. الوغ فريمون سي تري جولي لي كولور دي كولور باستيل نيود هكا باش ممكن نديروهم هكا في لو جور بوغ ان لوك دو جور بوغ سورتير بوغ aller au travail l'école pourquoi pas. c'est des couleurs vraiment très نيود. الوغ اللي عجبني اكثر في هاد لي بتيت باليت هادو هما انهم ما كيديروش لي شوت هكا تحت العين ملي كنكونوا كنديروا بهم ماكياج كريمو وعجبوني بزاف. الوغ فوالا قلت بوركوا با. فوالا نتمنى ان الكاميرا ديالي تكون تتبين. فوالا هي كتبين اون بليس. كاين هنايا ممكن هاد لي كولور هادو نديروهم بالنسبه لا بوبيير ديالنا ممكن ان بلوش لانه فلوتون روز كوم سا اي ممكن هايلايت و اون توش ديكلا هكا بوغ العين ديالنا. الحال خديت جوج بما ان تلقاي شي حويجات خديت جوج لان هادو فيهم لي كولور فلوتون روز موف بلو وهادو فيهم لي كولور فلوتون مارون كوم سا مارون دوري avec un violet et les blushs هكا في لي كوتي très joli ou c'était pas cher vraiment pas cher. alors c'était pour 15 dirhams 15 درهم ماشي بزاف. l'autre palette aussi les swatch ديالها كما كتشوفوا c'est très joli comme palette les couleurs ديالها. voilà couleur très joli comme couleur. البنات كندير لي سواتش لان بارفو كنشوفوا الحاجه كنقولوا مسا كون وراتنا لي سواتش. لو فيولي اللي كاين هنايا في الكوتي هكا c'est très pastel. moi j'adore les couleurs هكا surtout في هاد لا سيزون دابا. et aussi comme blush c'est très nude. voilà une petite palette déjà شفتوها يمكن في ديجا شفتوها في لو ماكياج ديالي مايبلين. هذه خديتها ب 40 درهم فلوتون برونز نيميرو 46 ولي كولور ديالها هما نتوما ديجا شفتوهم في الماكياج ديالي. ندوز لي فيرني بطبيعه الحال ما يمكنليش ما ناخذش لي فيرني نتوما عارفين هاد المساله هادي. وخديت دي فيرني مايبلين ب 20 درهم 20 درهم. الو خديت لي 3 كولور لا و سي دي كولور تا هما نقدروا نقولوا دي كولور هكا نيود. الو خديت بروميير كولور سي اون كولور توب 786 وخديت ان اوتر نيميرو فلوتون روز 130 جولي كولور 130 وخديت اون كولور aussi هي ايريزي في ان بيج ايريزي. فوالا 810
فوالا سيتي لي 3 كولور ديال مايبيلين. ديجا البنات انا ديجا جربتهم فريمون لا توني امبيكابل سي سور، بانوا لي احسن من جوردانا. ولقيت دي بتي شوز في هاد لا مارك هادي كيكوت با شير، ولكن عندهم دي جولي كولور. الوغ قلت بوركوا با نجربو. الصراحه مازال ما جربتهمش باش نقول لكم لا توني ديالهم وهذا. عندهم دي جولي كولور في هاد لا مارك هادي ار، ما عرفتش شنو بالضبط شنو هاد ار، مي بنات كلشي كيعرف هاد كاينه في عندنا في المحلات كيبيعوهم وهذا، وكيكوت با شير. خديتهم ب 8 درهم. 8 درهم هذا ديجا استعملته مزيان، لان لو بلون سورتو ملي كتكوني هكا في الدومين ديال السبور وما يمكنلكش ديري بزاف ديال الحوايج فلاشي. الوغ لو بلون سا مارش ترو بيان بور لو جور هكا. الوغ لو بلون نيميرو 40. خديت لو نيميرو 23 ان مارون كويفري هكا، وخديت ان روز باستيل 05، وخديت un violet 02. Voilà, c'est très joli. Voilà, ils sont très jolis. ولقيت حويجات اللي هما زوينين بزاف، عجبوني بزاف. اي سا شونج اوسي، تنبدلو ماشي دائما لا ميم شوز، هما هاد لي ستيك نايل، لي ستيك هكا اونغل اللي يمكننا نديروهم في لي زونغل ديالنا كيف ما كتشوفوا، وتيبينوا لكم حتى الطريقه ديال الاستعمال كيفاش تستعملوهم. بحال الدونتيل، بحال شي حاجه بحال هكا في لو نوار اي غري تري جولي. سي سور البنات ندير لكم توتو سبيسيال كيفاش نديرو نستعملوهم وهذا. الوحده كدير 20 درهم 20 درهم. الو خديت جوج، يمكن من بعد نزيد ناخذ عاوتاني وحدين اخرين دي سولفون. وصراحه زوين هذا عجبني بزاف على داكشي اللي كنت كنستعمل من قبل. دي سولفون دو سور نايل وكيكوت 20 درهم. essentiel, زوين بزاف في لي دو بور لي زونغل اي تو. الوغ فريمون عجبني هاد دي سولفون هذا، وحتى لودور ديالو الي با فور. بارفوا كنديرو دي سولفون هكا لي زونغل ديالنا وكنحسوا بان الريحه بزاف مجهده وكتديرونجينا من بعد. الوغ ما جو تروف سو دي سولفون زوين وريحته زوينه وما مجهداش بزاف. وما غاديش نتعطل عليكم بزاف، وغادي ندوز باش ندير فيديو اخر مي سيت فوا على لي فيتمون. اي فوالا ا توت الور. نتمنى ان الفيديو ديالي يعجبكم، وتلاقاو في ديترو فيديو ان شاء الله. باي باي بنات، بيزو.